السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم حبايبي في أكلة هنية مع حلا. إن شاء الله تعجبكم أكلاتي ووصفاتي. فيديو النهاردة طبق ما يحلاش سفرة رمضان إلا بيه. هنعمل مع بعض الكبة السوري الاقتصادية الجميلة جدا، هنعملها مع بعض بكل سهولة إن شاء الله. ولو عجبك فيديو النهاردة ما تنسيش تدوسي لايك، كومنت حلو منك يشجعني، واشتركي في القناة وفعلي الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. وقبل ما نبدأ الفيديو يلا بينا نسمي الله ونصلي على رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم. أول حاجة ببولة عندي 3 كوبايات من البرغل، طبعا برغل وسط. هحط عليهم 3 كوبايات من المية المغلية، يعني كمية البرغل قد كمية المية، وهقلبهم علشان اتأكد ان المية وصلت لكمية البرغل كلها. طبعا هو بيشرب المية بسرعة جدا. بعد كده انا هغطيه بستريتش راب واسيبه لمدة ساعة، هسيبه على جنب كده لمدة ساعة لحد ما هنعمل الحشوة بتاعت الكبة بتاعتنا. عندي طاسة على النار فيها شوية من الزيت، قطعة من الزبدة، بصلة كبيرة مفرومة هبتدي ان انا اشوحها شوية كده لوحدها. بعد كده وصلت ان انا دبلتها كده، هبتدي ان انا انزل باللحمة. عندي نص كيلو من اللحمة المفرومة، هقلبها مع بعض كويس قوي كده لحد ما اللحمة لونها بيتغير. بعد كده هحط لها ملح وفلفل. عندي ربع كوباية من عين الجمل انا مقطعاها صغير جدا. الخطوة دي اختيارية، انت عايزة عندك متوفر عندك تحطيها، مش متوفر خلاص ما فيش مشكلة. هحط معلقة كبيرة من دبس الرمان، دي بتفرق في طعم الحشوة بتاعة الكبة قوي، بتديها طعم حلو جدا. ما تحطيش اي توابل تانية للحمة المفرومة. وكده كانت خلصت عندي اللحمة، هسيبها تبرد خالص براحتها. كان البرغل انا كان شرب المية كلها وحجمه زاد زي ما انتوا شايفين كده. عندي بطاطستين 2، الكمية دي انا هحط لهم بطاطستين متوسطين انا سلقاهم. هبتدي ان انا اهرسهم بالشوكة كده زي ما انتوا شايفين، اهرسهم ناعم قوي، مش عايزة فيهم اي كتل كتل كده او قطع كبيرة. طبعا ممكن انك تفرميهم بالهراسة. جبت حاجة كبيرة علشان انا هعجن دلوقتي كمية البرغل مع البطاطس المسلوقة دي. طبعا البرغل عندي حجمه زاد جدا. بعد كده هبتدي اتبل البرغل مع البطاطس. عندي معلقة من الكمون، معلقة من الفلفل الاسود، معلقة من الكزبرة، معلقة من البابريكا، معلقة توم باودر، معلقة من البصل البودر. وهتبلها بالملح، احط ملح اظبط الملح بتاعها كويس. وبعد كده هبتدي ان انا اعجنها جامد زي ما تكوني بتعجني اي عجين بدقيق. احنا هنعجن زيها كده لحد ما المكونات كلها تبقى مع بعض كويسة وتكون لي عجينة حلوة. هي هتاخد منك وقت شوية على ما بتوصل للمرحلة اللي احنا عايزينها. زي ما انتوا شايفين انا بعجن فيها ازاي. عندي معلقتين من النشا، هبتدي ان انا اعجن مع النشا كده بالشكل ده كده لحد ما هتتكون عندي عجينة حلوة متماسكة مش مفرولة زي ما انتوا شايفينها كده. احتاجت شوية من المية، انا حطيت لها حوالي معلقتين من المية كده
علشان العجينة بتاعتي ما تبقاش مفرولة زي ما انتوا شايفين كده، وتبقى متماسكة وحلوة. بعد حوالي 10 دقايق من العجن فيها وصلت زي ما انتوا شايفين كده، وكده بقت جاهزة عندي ان انا اشكلها واحشيها. عندي شوية من الزيت انا ببل ايدي كده فيهم، وباخد اعمل كور بحجم البيضة الصغيرة، البيضة البلدي كده، وافرغها من جوه زي ما انتوا شفتوا. وهبتدي ان انا احشيها باللحمة المفرومة او العصاج اللي انا عملته، وهشكلها بالشكل ده كده، اقفلها واشكلها زي ما انتوا شايفين كده. هنعمل مع بعض 2 كمان. لازم ان انا اكورها حلو واعملها حلو علشان ما تشققش مني، او الحشوة تظهر معايا وتفتح معايا بعد كده. بالشكل ده كده. لازم تبلي ايدك في الزيت علشان تعرفي انك تتحكمي فيها وتبقى كويسة معاكي وناعمة معاكي كده. مكورها قوي الاول كده، وبعد كده ابتدي ان انا افتحها كده واجوفها كده زي ما انتوا شايفين عشان احط الحشوة لحد ما هنخلص الكمية بتاعتنا كلها. طبعا سهلة جدا وبسيطة جدا، مش مكلفة. بنص كيلو من اللحمة المفرومة هتعملي كمية زي ما انتوا شايفين كده، كمية كبيرة جدا. هعمل منها والباقي هفرزه. انا عملتها كده، انا بحطها على اطباق عليها ورق من الزبدة، وبدخلها الفريزر بس انها تجمد شوية قبل ما افرزها، وقبل ان انا احمرها في الزيت. هي كده بعد ما طلعت من الفريزر زي ما انتوا شايفين. اللي هفرزه انا بحطه في اطباق من الفل كده، وبغطيه بستريتش راب، واحفظه في الفريزر يطلع على التحمير على طول، وبتبقى جاهزة عندي في اي وقت بالشكل ده كده. الكمية باقي الكمية انا هبتدي ان انا احمرها في زيت زي ما انتوا شايفين، زيت غزير كده، وهبتدي هنزل بيها. طبعا ما بقلبهاش الا لما بتاخد لون معايا وتحمر. بلاش ان انا اقلبها على طول علشان ما تفتحش مني. زي ما انتوا شايفين كده بدأت تاخد اللون ده. هبتدي ان انا اقلبها كده لحد ما بتبقى كلها لون واحد، اللون الذهبي الجميل. بالشكل ده كده. طبعا انا ببقى مجهزة طبق عندي عليه مناديل من المطبخ اطلع عليها علشان الزيت. بالشكل ده كده هبتدي ان انا اطلعها، خدت اللون الذهبي الجميل زي ما انتوا شايفين كده، مش مفتحة معايا، متماسكة جدا. هنحط الدور التاني بتاعنا، وبكده لحد ما بنخلص الكمية اللي احنا محتاجينها. بعد كده هنبتدي ان احنا نقدمها مع بعض. الطبق طبعا زي ما انتم شايفين انا حاطه فيه بقدونس، انا مقطعه بقدونس وحطاه، وهبتدي ان انا هرصها زي ما انتم شايفين كده. طعمها كان تحفة، مش مكلفة كتير. بنص كيلو من اللحمة المفرومة زي ما احنا قلنا عملنا كمية كبيرة جدا زي ما انتوا شايفين. فرزنا منها وسوينا منها للأكل على طول، جاهزة معاكي في أي وقت ممكن تقدميه. شكلها تحفة على أي سفرة تشرفك قدام ضيوفك. طعمها تحفة، مقرمشة من بره وطرية من جوه جدا. يا ريت لو عجبكم فيديو النهاردة ما تنسوش تدعموني وتشجعوني، ولايك للفيديو وكومنت حلو منك، وألف هنا على قلبكم إن شاء الله.